أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 نبي. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرجي، رسول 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 رسول. يا وفي العهد والذمم وحميد السعي والشيم، آمين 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 آمين. يا رسول